صحيتو l'équipe. كيما قلت لكم غير كيما في story تاع الانستغرام خوتي، كاين واحد الفتاة هدات لي واحد ال console نادرة نادرة خوتي وغاليه، وعندي سنين وانا نحوس عليها. كي بعث لي في الانستغرام ما نكذبش عليكم خوتي ما امنتهاش، كذبتها، قلت هذا كش واحد يحرش فيا ولا يجيب بيا الوقت ولا. بصح من بعد هذيك خوتي حتى وانا هبطت وتلاقيت بالطفله هذيك باش صدقتها. المهم شبيبة كالعادة والعوايد بلا ما نزيد نطول عليكم بزاف، خلينا نروح نشوفوا شنو هي هاد ال console. رو خوتي جماعة الخير، على بالكم بلي عندها واحد 3 ايام ولا 4 ايام كنت مكسل في الليل كدا، من بعد دخلت la messagerie تاع الانستغرام باش نجاوب شوية على المتابعين، نقصر معاهم شوية، نفيدهم شوية، كاين اللي عندهم اسئلة كدا، parce que على بالكم انا خوتي بلي كي يكون عندي وقت فارغ ندخل دائما les messages تاع الانستغرام باش نجاوب المتابعين تاعي. حتى وتلاقيت مع ال message تاع واحد الطفلة خوتي، حاجة باينة ما راحش نذكروا اسمها على كل حال، هذه باينة خوتي. المهم تلاقيت بها قالت لي خويا رفيق عندي هاد ال console اذا حبيت تديها، قلت لها بعثي لي تصويره نشوفها. كي بعثت لي تصويره خوتي اندهشت انا، قلت console هذه والله غير عندي ça fait longtemps نحوس عليها، ما تلاقيتش بها. ما نكذبش عليكم تلاقيت مع زوج ولا ثلاثة، mais شنو اللي نتلاقى بهم هنا في الجزائر خوتي كاع تلقاهم مكسرين مضروبين مخبشين مهيونين كاع، يتسمى ما عندي ما ندير بها خوتي. انا كنت تعرفوني collectionner، تعرفوني collectionner يا حاجة شابه يا ما كان لا. المهم خوتي بعثت لي تصويره هكذا تاعها، قلت لها والله غير نشريها عليك، ديري لي سومه نديها عليك. ما حبتش، قالت لي والله غير نمدها لك، قالت لي مانيش دايرتها للبيع، قالت لي parce que علاه ال console هذه كانت عندي ملي كنت كانت شوية شغل صغيرة شوية. قلت لها يا خلاص OK ما كانش مشكل، قلت لها كيفاه نديرو كذا وين نتلاقاو كذايا. المهم خوتي عطات لي numéro تاعها، عيطت لها قلت لها كيفاه نديرو كذا، قالت لي نتلاقاو بلاصة فلانيه. هبط ليها جماعة الخير، كي هبط ليها اقسم بالله غير شوفوا ان بعض الظن اثم خوتي، ماشي مليح الواحد. bon على بالي بلي كاين بزاف، كاين بالك bon ما نكذبش عليكم خوتي نقولوا 50% اللي بعثوا لي يحرشوا، وكاين 50% sérieux، وكاين اللي sérieux بصح كيدير معاهم سوق شغل سوق الدر، يقولوا ما يريبونديوش يقولوا كذا. المهم ربي يسهل على كل حال. طفله ما شاء الله خوتي والله غير يعطيها الصحة ربي يحفظها، تلاقيت بها جبتها لي، جبتها معايا هنايا. ونقول لكم حاجة خوتي، اذا مشات لنا ال console هذه راح نطير بالسعادة خوتي، نطير بالسعادة، واذا ما مشات لناش راني رايح نتبريزا، parce que حاجة باينة بلي راح نديروا تجربه ان شاء الله برك تمشي لنا. ولكن même اذا ما مشاتش بالك عندي كما يقولوا deuxième plan، من بعد نحكي لكم عليهم. حنا ان شاء الله نتفائلوا الخير ان شاء الله تمشي. ولكن دوكا تيك واش راح نقول لكم خوتي، ما نطولش عليكم تشويق بزاف. ال console هذه وشنو هي خوتي؟ على بالكم باللي انايا نعشق بزاف بالبزاف هذه ال console، اللي تابعوني مليح في الانستغرام على بالي بلي كامل يعرفوا بلي نحب وانا نحوس على الالوان تاع النينتندو 64 خوتي. شو جماعة الخير، عطات لي نينتندو 64 Grip جديدة خوتي، جديدة. شا جماعة، cachet تاع l'expansion originale، ما فيها حتى ضربه خوتي، ni في ال côté منا، ni في ال côté منا، ni في الخلفية تاعها، ni حتى بلاصة جماعة. شوف surtout من التحت شبيبة ليك، بال cachet تاعها من التحت، ب les numéros série تاعها نقية بالبزاف. bon ما نكذبش عليكم كانت شوية مغبره، ولكن كي ضربتها بمسحه ولات تبري خوتي، وعطات لي طبعا معاها المانيطه تاعها خوتي لي هاي ليك تانيك. bon فيها joystick شوية ناقص parce que les manettes تاع 64 كامل هكذايا، ولكن يتريقلاو. هذه هي ال purple خوتي، بنفسجيه شفافة ال violet، ça fait longtemps انا نحوس عليها. على بالكم خوتي بلي دوكاتيك بهذه تقدروا تقولوا خصني وحده، parce que les couleurs اللي خصوني الاخرين مانيش مهتم بهم. على بالكم بلي دوكاتيك راهم عندي هادوما كيما كنتوا تشوفوا خوتي، عندي التشينيه، عندي ال gold، عندي الزرقاء، عندي الحمراء اللي من الفوق وبيضاء اللي من تحت، عندي الكحله ال simple، عندي هذه ال Grip، وعندي من الفوق البيكاتشو. درت لها بلاصة شابه ال violet خوتي. دوكاتيك راح نبازي على الخضراء فقط خوتي، jungle green، parce que مانيش حاب نجيب الحمراء complet لانه عندي هذيك اللي حمراء من الفوق ما يهمنيش، مانيش حاب نجيب هذيك اللي زرقاء من الفوق وبيضاء من تحت لانه عندي الزرقاء. والسموك غالية باطل خاوتي، السموك هي اللي تجي كحلة شفافة غالية باطل، تسمى ما تهمنيش غير اذا تحت مع حبه affaire. ولكن حد الساعة نكونسونطري جماعة مع ال jungle green، كنجيب فيها حبه jungle green. السلام عليكم، نجبد روحي كامل من نينتندو 64 هادوما. bon jungle green هذه يا خاوتي جابوا لي منها واحد 7 حبات، mais قلت لكم كاع يا تلقاوها مشقوقين منا parce que شوية fragile خاوتي، طيح دي ضربه منا تكسر ولا تشق، يا تلقاوها مكسرة منا من هاد الجهة وين دخلوا transfo، يا تلقاو هادو تاعها مبدلين لهم normalement هما يجوا خطورة كيما كتشوفوا، هادي violet هادي جات violet، يا تلقاوها ناقصه. mais شنو مازال ما جابوليش حبه état شابه كيما هادي. المهم شبيبة واش راح نقول لكم، الطفلة هذيك والله غير يعطيها الصحة، vrai بنت فاميليا والله غير ربي يحفظها. قلت لها ما نتيكش ما يخصك ولا والله غير نبعتك في حاجة جديدة ولا سبحان الله، قال لك دير الخير تلقى الخير خاوتي، ها صح ولا لا؟ لا دير الخير تلقى الخير. كانت عندها 3 ايام في الليل، ما كنتش كاع متخيل باللي غدوه من ذاك راح ربي يرزقني بحبه كيما هذه. جات الطفلة هذه يعطيها الصحة بارك الله فيها، نعاود نشكرها بالبزاف parce que على بالي بلي تشوف هذا الفيديو، ربي يحفظك ان شاء الله اختي العزيزة. وربي يعطيك ما تمنى. المهم شبيبة دوكاتيك هي شابه وجديدة وكذا، ولكن هل ستشتغل بدون مشاكل خوتي؟ تما كنقترح عليكم كالعادة نوض نروح نبرونشيها في التلفزيون ونعاودو نتلاقاو. خوتي اولا نسيت باش نقول لكم جماعة الخير بلي ال console هذه الطفلة هذيك عطاتها لي مع هذا ال câble original، câble AV تاعها ومع transfo تاعها خوتي، والله غير نسيتهم كامل. وعلى كل حال راني برونشيتهم bien، ان شاء الله برك تمشي خوتي. صبروا دقيقة برك خوتي، نخيروا فيها كاش لعبه، نشوفوا كاش وحده من هاد الالعاب تاع النينتندو 64 خوتي. وانا يا جماعة تبان لي باللي رانا حنخير فيها الماريو كارت 64 خوتي، ماريو كارت الاسطوري صح. بسم الله، راح تشوف بلا ما نسفو عليها parce que كنت مغلفها، راني نحيت لها الغلاف. بسم الله يا ربي ان شاء الله برك وتمشي لنا مليح خوتي. اذا مشات راح نطير بالسعادة. بسم الله، اشتغلت خوتي، شعلت ولكن l'affichage والو جماعة، l'affichage للاسف والو. راني في ال AV على كل حال. ولا جماعة واقيلا لازم نسينا الصح كاع، نسينا خوتي. على بالكم génération تاع التسعينات تاع l'Ultra 64 يشفاو، تشفاو عليها l'Ultra 64 خوتي هي والسوبر نينتندو. واش لازم نديرو لها؟ لازم لها ها واش لازم لها خوتي؟ يا ربي برك وتمشي. هذا ما كان. good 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 نينتندو. والله يا جماعة شوف 1996 ما كانش عندي كاع الشك باللي ما تمشيش، parce que على حسب الحالة تاعها خوتي باينة باللي راح تمشي. ما شاء الله نعمه، والله غير يعطيك الصحة الاخت الكريمة. واش نديرو فيها خوتي؟ 1 player game، راح نديرو فيها 50 centimètres cubes. بي زعما مازال عندي la main خوتي في ماريو كارت 64، ماريو لويجي بيش تود بوزير واريو دونكي كونغ يوشي. انا باينة باللي راح ندير تود خوتي، هو الخفيف كامل فيها. Mushroom Cup، Flower Cup، Star Cup، Special Cup. نديرو الاولى كامل خوتي، نفكروا شوية الايامات يا دلالي. نبداو بال circuit تاع لويجي، بصح ال bras تاعها هذا لازم نبدلو خوتي parce que هو مرخوف بزاف. هذا هو ال défaut تاعها خوتي. واش نسيو نقلعو تيربو؟ راحت لي، معليش طلعت لهم على كل حال جماعة. بي génération تاعي نسحقهم كامل في التعليقات خوتي. يا راني الاول عطاولي carapace الخضرة. هاك ماريو بصحتك، بصحتك ال carapace الخضرة. صح طوط، صح دريفتي طوط خوتي. يا اوه والله غير النعمة كي مشات خوتي، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. نزيدو naviguer فيها هاك وبنانه. هاي شكون مورايا؟ بوزار. كش واحد قاس بها، كش واحد كلاها البنانه هذيك خوتي على حسب العيطه تاع طوط. راحت لي joystick شوية شوية خوتي، لازم نبدلو ويمشي على كل حال. بوزير روح تشوف هاك. قضيت عليه خوتي. Second lap، مازالو deuxième بوزير. بي واش كنا نلعبو هذا خوتي، surtout مع فاميلتي كنا نبلاصيو لها 4 مانيطات ويتقسم l'écran على 4. شفتو هاد les consoles تاع بكري خوتي، حط الكاسيطه وبدات تلعب direct. كان يا هذاك تاع الخرطي cadeau خوتي، فخ. ما كان les consoles تاع بكري جماعة، حط اللعبة تبدا تلعب، ما كان ni mise à jour ni téléchargement ni يديك ni جيبك. شكون مورايا؟ شكون مورايا؟ بوزير مازالك هنا الدور. ان شاء الله يطيح في هذا الفخ. لصق لي في الروضة بوزير يا اخو، ان شاء الله نقيسو بها. هاك بان انا من عندي final lap خوتي. يا قعدت بزاف، قعدت بزاف جماعة. خير من سيتيار هذا خوتي، ما تحكوا لي حتى حكاية. يعجبني بزاف هذا الماريو كارت تاع 64 وتاع DS. شحال نطيح في هذاك، نزيد لهم بنانه هنايا. شو نغموها يا banane cadeau تاع الخرطي. قلت لكم بكري خوتي كنت مع فاميلتي، مع ولاد خالي ولاد عمي. ياه برونشيو هنا 4 مانيطات، شو واحد طاح في الفخته في البنانه تاعي. ايا وتقسم l'écran على 4 هنا ورانا نحرقو يامات الزينة. طوط virage الاخر. ايا هاكو هادي وهاكو هادي. معلم افينو ولا لا؟ لا. معلم 2000 ولا لا لا والله غير هكذا كنت classé ت الاول. بي حلات خوتي، يعني حاب نزيد فيها round يا خويا، حلات والله يا جماعة غير حلات. mais شنو بزاف عليها شبيبه. على بالكم واش راني حاب نجرب؟ راني حاب نجرب est-ce que ال bouton reset يمشي. والله غير ما شاء الله خوتي مشى très bien. جماعة واش حنقول لكم، والله غير الطفلة هذيك الاخت الكريمة والله غير ربي يحفظك بارك الله فيك، والله غير فرحتني الله يفرحها ان شاء الله يعطيها الصحة ça fait plaisir. واش حنقول لكم، هذه هي خوتي، دير الخير تلقى الخير كما قال لك. المهم جماعة اللي عنده كش نينتندو 64 كيما هذه Jungle Green تكون حبه نقية كيما هذه خوتي، اللي عنده وحده مكسرة ولا مضروبة ما عادش نهتم بها على كل حال. اللي عنده حبه نقية يبعث لي في الانستغرام باذن الله نديرو فيها سوق انا وياه، يحب يبيع لي، يحب نتبارزو، يحب نديرو فيها سوق نقصرو وكش ما يبان لكم ولا même الكاسطات تاعها خوتي نحوس عليهم، ولكن على حسب العناوين وعلى حسب الحالة تاعهم. كي تكون حاله شابه جيدة وعنوان شباب ممكن جدا نشري عليكم. وفي جماعة الخير كاين دبانه هنا جات زحمنا كنتو تشوفوا فيها، هاي تربحي ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. كالعادة خوتي ما تنساوناش الدعم like وال subscribe، وانا ما بقى لي غير نقول لكم نعاودوا نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله، وتهلاو في روحتكم، سلام.